الحين شغل. الحين شغل صح؟ عداد عد فوق. ايوه فوق شغل. ماشي. ايوه سوي. تمام. انت كده مختار ده الاتجاه ده. لفت ساجد لفت. आजा बस थोड़ा लेफ्ट हो बस الحين observe اوبس هو كلام 40 سنتي ورا 40 سم ورا. ايوه تمام. 40 سنتي باك الحين ثاني مرة انا اشوف هذا بريزما 100 سنتر ولا ما في؟ تمام. بس هو الحين كويس وقف. تمام. الحين ثاني مرة اوبزرف. تمام. للتأكيد. تأكيد الحركة. صفر خلاص. تمام. هذا 4 سنتي 2 سنتي ما في مشكلة. هذا بسيط فرق. تمام. خلاص ركب. أنا كلام هو ركب ستيك. خلاص. تمام. الحين اسكيب. نبدأ نقطة جديدة. أيوة الحين جديد. تمام. لا نورث ويست. أنا موجود النقاط. تمام. هذا لاين تيك هذا أنا ركب ستيك. هذا ما في تيك هذا أول موجود ستيك. تمام. الحين أنا نزل هذا بوينت نورث. نورث ويست. الحين سوي F4 اوكي. تمام. خلاص هو كلام هذا ديجري حرك يسار. تمام. هذا روتيت من هنا. تمام. شوف يجي 0 الحين انت شوف بريزما جهاز نفسه مظبوط. ايوه ضرب بقى على البريزما. ما في يمين ما في يسار الحين 100 وقف. تمام. لف بس थोड़ा आजा राइट बस الحين أنا أسوي بريزما 0 سنتر. الحين observe F1 وأقلم 50 سنتي قدام. تمام. 50 سنتي गया 50 سم لقدام. بريزما ما في سيدة. أنا كلام سوي سيدة F1 اللي تتابع. أيوة. الحين كلام 17 ملي ما في زيادة. أيوة. أنا كلام خلاص ركب ستيك. الآن يركب ستيك. أيوة. تمام. خلاص. الحين سوي هنا باس يعني وقف. وروح هنا واحد ما في باقي واحد ستيك باقي بس. الحين أنت شوف كيف هو ركب ستيك. خلاص. هسه أنت سوي لكن انت مش متظبط الميزان بتاع الفقاعة دي ولا مظبوطة؟ مظبوطة؟ تمام. ده الستيك. اخر ستيك صح؟ امسك انت هذا وانا بعد ما توريني المكان وانا امسك له هذا. انت صح. فين نروح؟ رايت طارجي ليفت يعني ليفت
كده ها ده اشاره دي هو ده اشاره شوف اروح كده تصور انت متصور ايه بس انت صور انت شو متصور كده صور هذا رايت يعني ايه شوي رايت ورا رايट قدام لا يمين चलदी भी है ओनू नहीं लेना मैं करा ايش خليك انت चलो امسك लेफ्ट كده ايوه بس شوي बस ओ पाजी दसन दे आवा पूरा फड़ा अब امسك राइट हो बस थोड़ा आगे बैक 2 मीटर बैक يلا كم متر 2 متر يلا بس كتي بقول لك تعال الجاي ايش كيف هذا عشان انزل الزفت نسيت هذا دست ادوس هذا امسح ايش ما هي مشكلة على هنا نركب عادي شوف ادوس هذا पंजिस्तान में 250,416 ओके على نزل ثاني بس خلاص ما مشكلة 4 ما مشكلة على هنا سوي اوكي ايوه تصور ايوه شوف هو مش كلام هو كلام هذا 4 ما في سوي ما في سوى 4 ايوه اوكي خلاص الحين هو كلام 14 دقيقة حرك من هنا يسار ايوه هذا زيادة 14 هذا لازم افتح شوف هذا لاك اوبن حرك زيادة شوف هذا زيادة دقيقة لكن هذا يجي هنا لا شوف زيادة حرك سنتي شوف لكن هذا دقيقة الحين هذا هنا روتيت تمام مرة بسيط شوف يبقى مظبوط كده ملي ما في شيء ايوه الحين هذا اولا اخر رقم نقاط هو كلام من هنا بداية 93 متر برا يعني اول نقاط ايوه لحد النقطة اللي هناك ايوه تقريبا 93 متر ايوه برا لقدام ايوه من وين الحين تقريبا انت شوف هذا نفر هو سبي حفر قريب من هنا هو نقاط 93 متر ايوه هو يديك الامتار هنا ايوه سوي بريزم هناك ادوس F1 ايوه صح لما يسوي بريزم ايوه الحين بريزما سوي سيده شوف بريزما هذا بريزما ده وضح حادثة صح؟ ايوه بس هذا زوم هذا ये साजे साहब हैं जो मुहंदिस हैं हमारे जो هذا شو من هنا في ايرو موجود هو كلام كله من ده
هذا اللوك الحين يسوي سيده كده بص انت شوف. لا ما في سيده. ساجد بس شوف قريب سنتر يعني كيف هذا ما فيها هنا بس الحين يسوي لازم يجي في النص. ايوه سوي اوبزرف. السيجارة الحين هو كلام 152 متر ورا ترجع هناك. هو أيوة. يقول لك عادي هو هذا مكانه أيوة. غلط. ترجع 152 متر ورا. 52 متر ورا. تمام. خلاص خلاص. طيب السلام عليكم.